دي يا شباب الجوائز اللي ان شاء الله. ايه ده؟ في ايه؟ طلعت بتتمط. انا هكسبها انا الله ان شاء الله. طب نبدا بالازازه، كله يدخل في الازازه على طول. اللي هيكسب هياخد الجايزه على طول. طب اقول لك على حاجه، احنا هنحدد الجايزه من الاول. يعني مثلا هنختار جايزه وتلف الازازه هتلف علينا، فتحبوا نختار انهي جايزه في الاول؟ طب نبدا بالمج. نبدا بدي طيب شويه. نجرب دي كده. شوف. لا ده دي التاني مظبوط. دي مظبوطه. انت قلتوا الجايزه ايه بس عشان اعرف اركز. استنى اهي. اهي. يا ابن اللعيبه يا فاجر، انا معاك يا نجم في المصلحه دي. بسم الله. بس قوي. اول واحده بس. لو تقيله نخففها شويه. انا حاسه ان انا محتاجه تخف. هي محتاجه سنه صغيره. خف نعيد بقى. اشربها. ماشي، محاوله تانية. ربنا نصرني على ناس كتير جدا بتشكك. عايز تقف وقف كده ويسخن كده وبتاع، انت طويل. هوبا. كانت هتيجي. المفروض تقع على دي. ايه يا شيخ؟ ايه يا شيخة؟ ايه بقى يا شيخة؟ ربنا يهد المفتري يا شيخ. هتقع زي ما هي. لا مش الدرجه دي يعني. لا فعلا لو وقفنا هتيجي. صدمات كبيرة. دبشة واقعة في ترع. هوبا. عايز ولا تحدفها في الرجاله؟ بالراحه يا اخويا. الله، هو في ايه؟ وش بقى جت عليا؟ يلا يا جدعان ده كده. ايه ده جد؟ لا لا. اعمل بوز يا احمد. الله. على فكره تقيله. هي شغلانه بقى. بنشتغل عند اهاليك واحنا هنا. يلا يا رجاء. يا ابني بالراحه شويه يا حبيبي. اهي كده. هي عايزه بالراحه خالص. عايزه براحه خالص. اهي كده. خش يا جيمي. لا اله الا الله. انت واخد كام محاوله؟ اصلا 30 طب محاوله. استنى، ما دي اخف. انتوا كسرتوها اصلا من كتر البتاع ده. انتوا عايزين عايزين واحد من خش يا شكوش. بسم الله. مش هتقع. الله. ربنا نصرني على ناس كتير جدا بتشكك. ما هي شغاله اهي. شغاله اهي. عملت ايه فيها؟ الف مبروك استاذ اشرف. السماعه دي خليها الاخر عشان ايه؟ دي سماعه اصلي ب 60 جنيه فيعني خليها الاخر.